الذين آمنوا وكانوا يتقون. الذين آمنوا وكانوا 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 يتقون وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لهم لهم ال لهم البشرى في الحياة الدنيا في الحياة الدنيا وفي الآخرة. في الحياة الدنيا وفي الآخرة. دنيا وفي الآخرة. دنيا وفي الآخرة. Don't read آخرت. You have to convert the ta with the ha because we're making the stop here. وفي الآخرة. وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله. لا تبديل لكلمات الله. لكلمات الله. لكلمات الله. ذلك هو الفوز العظيم. ذلك ذلك هو الفوز العظيم. هو الفوز العظيم. هو الفوز العظيم. ولا يحزنك قولهم. ولا يحزنك قولهم. إن العزة لله جميعا. إن العزة عزة إلا لله. Don't say that. إن العزة لله جميعا. إن العزة لله. عزة لله عزة لله جميعا. جميعا. هو السميع العليم. هو السميع العليم. ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض. ألا إن الله make من في make the lam clear. ألا إن لله من ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض. في السماوات ومن في الأرض. وما يتبع الذين يدعون وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء. من دون الله شركاء. إن يتبعون إلا الظن. إن يتبعون إلا الظن. إلا الظن. وإن هم إلا يخرسون. وإن هم إلا يخرسون. هو